السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم شرحنا أعتبره شيء كلش مهم، لأن هواي من الناس تريد إنترنت مستقر من حيث المواقع ومن حيث البنك مال بوبجي ومن حيث الاستقرارية، يعني ما تريد خطة. كنا نحتاج هيج إنترنت. وبعض المرات أبو البرج يعني يكون مشغول ما عنده فراغ، يعني يرتب لك الوضع يمك أو يرتب من جهة السكتر مالته. بس إذا أنت غريب للبرج، وهواي يشوف هاي الشكوى من الناس القريبين من البرج، يقول أنا يعني قريب ماكو مسافة 100 متر أو 200 متر، بس الإنترنت مالته ضعيف. يدخل الإشارة كلش حلوة، الإشارة ما بيها أي مشكلة. بس هو يعني إحنا هواي من الناس عبالهم السحب بالإشارة. يعني هسه خلى الإشارة مالتك 50 والسلسلة مالتك مستقر، فيكون السحب مالتك كلش حلو. وخلي الإشارة مالتك 25 والسي مالتك يخربط من 95 ينزل 89 ويكون الإنترنت مالتك صفر. فإحنا إذا تجي وتدخل للنانو، طبعا اللي ما يعرف يدخل للنانو إحنا شارحين مسبقا شلون تدخل للنانو. عن طريق يعني الاي بي مال النانو اللي تقدر تاخذه من الراوتر مالتك، أو تقدر تاخذه نبل برج، أو هو الافتراضي نهايته 21. اللي ما يعرف يدخل، بس احنا شارحين مسبقا هواي اعداد يعني شلون تدخل للنانو وشلون تشوف المشاكل اللي بالنانو ايضا. فهنا احنا نجي ندخل نشوف هذا الريت. كنا جاي نشوف هذا الريت شلون جاد يصعد ينزل. طبعا هذا الريت يعني احنا يعني فوق استعمالنا، يعني ما نستعملها الكثر. فليش مفتوح لكل هالدرجة، يعني 104 144، يعني احنا ما نستعمل هالقد ميجات ولا راح نسحب. فاحنا ليش ما نخليه يعني على قد سحبنا ويكون مستقر، احسن ما يكون زايد عن سحبنا وما مستقر. طبعا بهاي الخطوة وشوف مثل ما تشوف هسه السي 90 و91 ما مستقر، يعني صاعد نازل. والريتات 144 يعني تنطينا أكثر من سحبنا، بس إنترنت ما مستقر. شنو الفايدة؟ فهسه بهاي الطريقة نروح للويرلس. بعدها ندخل على هاي MCS. فمثل ما تشوف الساعة هنا هي 15 واحنا ماكو يمكن بيت يستعمل الحد هالقد من الميجات في المنزل مالته. شقد ما كان يعني خلي 15 جهاز في البيت أو 20 جهاز، بس ما راح يستعمل هالقد صراحة يعني. فهسه هو مفتوح للأخير، بس الإنترنت يخربط، سيسكيو واقع، الريتات عالية. فإحنا شو نسوي بيها هالقد؟ تجي تنزل، يعني الأفضل تخليه 4. وإذا عندك مثلا 4 أجهزة 3 بالبيت، خليه 3 يكون كلش حلو. وإذا عندك يعني تريد تخليه مال 5 أجهزة وأكثر، أو حتى 10 أجهزة، والله نجرب هسه 10 أجهزة وهذا طبيعي، 15 جهاز طبيعي. تقدر تخليه 4. وإذا عندك هواية أجهزة مثل ما قلنا خليه 5 عادي، بس الأفضل خليه 4. غفلة على الأربعة القفل مال الرايتات مالتك على 39 أو 43، غفلة على 4. بعدها تنطيها تشينج، بعدها أبلاي. طبعا من طينا أبلاي راح يفصل النانو فد يعني 5 دقائق 4 دقائق هيك، يرجع يربط طبيعي مثل ما شفنا. خليناها 4. هسه هنا نروح مجددا نشوف الإشارة ونشوف الريت. هذا الريت قفلناه من 144، قفلناه على 39. وهذا السكيو
طبعا السيسيكيو ما يعرفه، يعني السيسيكيو كل ما تقرب من 100 يعني من 95 وفوق هو تشوفه يعني كلش حلو هنا بهالطريقة. تشوفه جو 90 لا الانترنت مالته كلش تعبان يعني بصورة كلش كبيرة، يعني راح يكون تعبان عندك الانترنت اذا شفته جوا 90. بس اذا 95 وفوق لا زين. بس اذا 98 99 هذا الانترنت مالتك يعني فول الفول كلش حلو، ما بيه اي مشاكل. هسه مثل ما تشوفون من قفلنا السوسيكيو مالته الساعات 98 إلى 99 ما ينزل أكثر بعد. الإشارة 44 كلش عادية. يعني هسه احنا سوينا قللنا الميجات اللي تجينا واللي تروح احنا ما نستفاد منها، بس يعني مضرة مو نفع، ما نستخدمها بس تضرنا. احنا ايش سوينا؟ قللنا من هاي الميجات، يعني ما نريدها قللنا منها بس حسنا أداء الاستخدام والسرعة والسكيور. يعني بهاي الطريقة يعني نجربها وما راح تخسر شي، خاصة القريبين من البرج ويشكون من ضعف الانترنت. خير يعني تجرب بهاي الطريقة وما راح تخسر شي، وراح تشوف فرق شاسع يعني بهاي الطريقة. خليها على 4 أو خليها على 3 أو خليها على 5 طبعا للباور بيم. وهو اللايت بيم يعني هو مقفول على 54، لا نحدد 7، بس هم تقدر تخليه مثلا 5 4 اللايت بيم، بس هو مقفول على 7 يعني حتى 54 الريت مالته. بس الباور بيم لا عاد التحكم بيه مثل ما تشوف خليناها 4 قفلناها 39 ب43. فصار السحب مالته كلش حلو، سيسكيو كلش حلو. هسه أنا السرعة مال المواقع مالته كلش حلوة، يعني متأكد أني وجربت همينة يمه. فبهاي الطريقة راح تحصل على انترنت مستقر، وإن شاء الله تجربوها